واب السلام عليكم خواتاتي، ايمي ريجلو رجعت لكم فيديو جديد وفكرة جديدة. اليوم فكرتنا راح ندخل الى سيرفر مطورين. طبعا تركت الشرح عند هذا الشخص، هاي رابط قناته، طمنوا يعني راح يفوتوكم على يوتيوب، حنطول بس راح يودوكم على قناته. هناك روحوا لقناته راح تلقوا انه عامل شرح طريقة الدخول، وشكرا له كثير كثير، شكرا له، هو اللي خلاني ادخل هذا السيرفر. لكنني سأجد طريقي مهما كان. خليني اسمع. سمعت من هاتي أن الشمس والقمر لا يتنافسان، لا أزال أؤمن بذلك. تلحس رجلي، ما بعرف ليش بسيط. احنا بنعمل بيبي. هاي أغنية شباب علقت براسي. سمعت من هاتي أن الشمس والقمر لا يتنافسان، لا أزال أؤمن بذلك. سمعت من هاتي أن الشمس والقمر لا يتنافسان، لا أزال أؤمن بذلك. المسكين بده مي. سمعت من هاتي أن الشمس والقمر لا يتنافسان، لا أزال أؤمن بذلك. بدي أروح لحسابي الأصلي. عدنا بعد ما أخذت تحكماتي، لأنه التحكمات اللي هون شوف بصوا ما أزفتها. طبعا أدخل الرمز. عرفت، لأنه هذه يعني مو ضايف نفسي بالأصدقاء. خليني أروح أضيف. عملت تحكمات يعني شباب ما فيك ترسل هدايا لنفسك للأسف. بس هلا شباب بدي أعطي طريقة تنزيله، بس طبعا أنا ما رح نزل، أو روحوا شوفوا يعني لأني أنا نزلت وخلصت. نسي عمك طبعا هذا القتل. على استعداد لإنهاء الطريق. بعد قلبي. What is this? The fuck? Wow. Battle Royale، قاتل بأسلوبك. افتحوا الخريطة. في شيء لفت انتباهي صراحة. خليني نشوف. يقولون لا تقترب كثيرا من الشمس. ليش صار يطلع صوت الشخصية؟ يا شباب كثير ناس حقيقيين، حقيقيين. على فكرة مش حتصدقني، حقتلك في الأوزي. والله ضلعتك. تعال يا ابني. يا ابن الحرام. يقولون لا تقترب كثيرا من الشمس. يا ربي كان شباب ان شاء الله بالفيديو الجاي نكتشفه، يعني ما راح نكون نكتشفه. كلب كلب البقع الأرض حامل عزم. لا قلم لا مقاطة، لا خبزة لا طماطة، داومنا قوي داومنا قوي بهالعيشة قمنا. لا قلم لا مقاطة، لا خبزة لا طماطة، داومنا قوي داومنا قوي بهالعيشة قمنا نفطر، معكو قلم لا دفتر، ما عنا كروة ما عنا كروة. ان شاء الله راح اصير مطور لجارينا ان شاء الله، راح اضيف لك تبونه. اطلبوا انتوا بس، اطلبوا بس. شكرا. من عيوني. نظام حماية أقوى من حماية خرية ببجي من عيوني. ولك راح أخليه يخلي بده يفعل هاكر راح يتبند قبل لا يفعل هاكر. يا ابن السراج. تبا المهم هلا خلينا نكمل. هو تحديث اسطوري صحيح انه ما اكتشفنا كل شيء كل حاجة، استمتعنا بال game. Triple kill. ولك كله فاماسات. خلينا شو هذا؟ خلينا نشوف. طبعا ان شاء الله رح نكتشف كل شيء. خلينا نحصل شو هذه؟ أقوم. Okay مش هلا رح نعملوها لما توصلوا حبقى لها أقل من دزة. يا زلمة بدي أحاول أحكي جزائري ما بعرف. Okay. يا لازم كمان. هل أنت على استعداد لإنارة الطريق؟ لا. Battle Royale. قاتل بأسلوبك. هاي المنطقة الزرقاء حسب معلوماتي كان شفت هذه الفيديو من هون. يقولون لا تقترب كثيرا من الشمس. هاي المنطقة الزرقاء بس الجو. صار يعني الجو لا تسلم. يعني لسه هلا بدي استمتع فيه بهالخرا. يقولون لا تقترب كثيرا من الشمس. خلينا نشوف هيك. Okay شو هذا؟ من الواضح انه من البداية في قتل. واضح صراحة انه من البداية في قتل وتدبير. هذا مش عالي جربته. كيف؟ من الجيد أنه لا يوجد أحد يا أصحابي، لا أحد في هذه المنطقة. كأني حسدت نفسي وطلع عن جد في واحد. Okay okay، أعطيني هذا لعبت 7 جيمات بس عشان تحديث خاء. شوف إذا شفتوا الكاميرا ضعفت تعرفوا إنه لأنه شحني راح يصير 5. أعطيني أيوة قلت لك. بس شباب لسه في شيء صادمني هذا، مع كل هذا glitch من ال server، لانه كمان شفته عند هاني وايت. هاني شو شو لا تقلي. شباب اعذروني بس شوي اختنقت. خلينا نشوف كمان شوي. شو اللؤلؤة؟ استخدام. Wow، خلينا شوي نلعب One Tap. كل شيء لسه يعني لأنه بصراحة عجبتني. لسه توني محمل هذا ال server، server مطور. أحلى شيء إنه طلق نهائي. خلينا نطلع، فيك إن انتوا تكتشفوها يعني على فكرة. إكليل الجبل. ليش دائما يعطوني الإشارة كأنه شي خطط؟ شوفوا احنا بنعمل بيتين. يا أخي يلا أغنية الترند. والله دمجي حلو صراحة. خلينا نروح. خيالي، مو بس أسطوري بل خيالي. والله damage كتير خرافي. خلينا لك نكمل. Double kill. شباب طبعا شباب بدي طفي الفيديو لانه رح اكل ban اذا اكل 13 دقيقة ثانية. 13 bye.